عاجل وفاة شقيق صدام حسين بعد اختفائه لمدة تزيد عن 20 عام. وإليكم تفاصيل الخبر. أعلنت دار المسنين الليبية مسا في الجبل الأخضر وفاة أحد نزلائها والذي يدعى يحيى إبراهيم الحسن عراقي الجنسية، والأخ الغير شقيق للرئيس العراقي الراحل صدام حسين، والذي كان أحد العلماء في مجال الفيزياء النووية، وأفادت بأنه كان مطلوب من أمريكا وتمكنا من إخفائه حتى لحظة وفاته. الراحل كان عالم في الطبيعة النووية ودرسها في فرنسا. قالت دار المسنين: نحتفظ به ونفتخر أننا أخفيناه منذ عام 2004 حتى هذه اللحظة، ولم يتم كشفه. لا نستطيع نشر وثائق إثبات لأنها أسرار ممنوعة المشاركة. رحم الله الراحل وأسكنه فسيح جناته، ونسألكم في التعليقات الدعاء له بالرحمة والمغفرة.